البحر، حمامات السباحة، ولا أحلى من كده. لعبة الميني جولف ده بالكامل بيكون خاص بس بالريلاكسيشن كده. فيو البحر حرفيا حواليك من كل مكان. احنا النهارده في واحد من افخم واجمل فنادق الغردقه. احنا النهارده في فندق الباتروس وايت بيتش. موقع الفندق ممتاز في وسط الغردقه، تحديدا في وسط الممشى السياحي. حمامات السباحه بقى بتكون انت شايفها من هنا، من اول الفندق لغايه اخر الفندق، كل مكان فيه حمامات سباحه تقريبا. اول حمام سباحه وهو حمام السباحه ده هو خاص بالكبار، واحلى حاجه فيه ان هو بالكامل بيكون هيتد. تاني جزء بقى هو خاص بالاكوا بارك. هنا في جزء كبير جدا خاص باكوا بارك الاطفال اللي اعمارهم تحديدا بما لا يتجاوز 10 سنين، واجمل حاجه فيهم برضو ان هم كلهم بيكونوا هيتد في الفتره بتاعه الشتاء. ثالث جزء بقى هو خاص بحمامات السباحه برضو للكبار، ولكن المره دي ده بالكامل بيكون خاص بس بالريلاكسيشن، الناس اللي عايزه تستجم بعيدا عن كل الاكتيفيتي اللي بتحصل على حمامات السباحه الثانيه. اكتر الحاجات اللي بيهتموا بيها جدا هنا في الاوتيل وهو الانشطه والاكتيفيتي والحفلات. من الساعه 10 الصبح لغايه بالليل لازم دايما بيكون في انشطه واكتيفيتيز كتير جدا موجوده في كل مكان في الفندق، ودي من اكتر الحاجات اللي كل الجست طبعا بيتبسطوا بيها هنا. من اكتر واجمل الحاجات اللي موجوده هنا وهو الشاطئ الرملي. هنا في شاطئ رملي كبير جدا، جميل ممهد، امان جدا بالنسبه للكبار والاطفال. الناس اللي بتحب الشواطئ الرمليه هتتبسط جدا هنا. افخم واعلى سويت موجود هنا وهو الرويال سويت. من اول ثانيه ليك وانت في السويت هتحس ان انت في سويت جامد جدا بصراحه. اكتر حاجه مميزه قدامي بصراحه هي ان الفرنتشر بتاعته مستواها عالي جدا. الاكسبيرينس بتاعت الغرفه بقى نفسها، في شاور كابن جامده جدا، وبعد كده غرفه النوم نفس الستايل الجميل جدا. ولكن احلى واجمل حاجه موجوده في السويت بالكامل طبعا وهو التراس بتاعه، في كل حاجه انت عايزها، والفيو بتاعه ولا احلى من كده. ومن الجهه الثانيه انت اصلا شايف كل الفندق من اوله لاخره. المنطقه دي بقى من اكتر واحسن المناطق اللي العائلات كلهم بيحبوها هنا في الفندق. انت تحس ان انت دخلت نادي كده. هتلاقي هنا ملعب تنس، ملعب كوره، ملعب طايره، وهتلاقي كيدز اريا كبيره قوي والعاب مختلفه للاطفال وللكبار. العب بقى الخطوه هنا كده، لعبه الميني جولف. من اجمل البارات اللي موجوده هنا وهو بار الريد سكاي. بصراحه القعده بتاعته خيال، تقدر تشوف اجمل فيو للبحر كله. بالنسبه للمطاعم بقى ففي تنوع كبير جدا في المطاعم هنا. احنا عندنا 4 مطاعم، 3 بنظام الاوبن بوفيه، واحد بنظام الالاكارت. في تنوع وفي فرايتي كبيره جدا في الاصناف، وكلها بافضل واعلى كواليتي ممكنه. من المطاعم الجميله قوي هنا هو مطعم الواو. مطعم الواو وهو مطعم الاكارت. مستوى الفخامه والاهتمام بالتفاصيل في كل حاجه في المكان هنا تخليك فعلا قاعد مبسوط مرتاح، تحس ان انت في اماكن مختلفه تقدر بجد تقضي اجازه فيها وانت مبسوط انت وعيلتك. تجربتي هنا بصراحه تجربه جميله جدا، وانت هتحس ان انت بجد داخل فندق مختلف مع مستوى بجد استثنائي من الخدمه، لان كل الاستاف هنا حواليك بيساعدك انك تقضي اجازه بجد مميزه.